حبيبتي، حبيبتي، أين رحت؟ دورت عليك في كل مكان، سألت عنك الدرابين والبزازين، سألت عنك بيت بيت، حارة حارة، زنقة زنقة. وشنو زنقة زنقة؟ جاب القذافي بالنص. تعبتني هاي القصيدة. هو هذا الشاعر، هاي القرعة نفسها اللي وصفوا لي اياها. انت الملقب بشاعر الحب؟ وبلا كبر وبلا فخر، امسح قرعتي برصيد ابو الخمسة تنزل لك قصيدة كاملة مكملة. اسمعك مقطع من ابداعي. يا ريت، تفضل. عندما باوعت عليها انخسف الخسوف في خساسيف البحر ونزلت الشمس. انت جاي تكتب شكول؟ لا والله. حتى انا والله. تفضل. استاذ، انت سموك شاعر الحب لين تكتب شعر حب؟ لا، اكتب شعر رجلين، شعر لحية. شو القضية اخويا؟ امسح قرعتي برصيد ابو العشرة تنزل لك قصيدة كاملة وروعه. ليش روح بعيد؟ اغنية كاظم الساهر انا وليلى. ايش بيها؟ تعرف منو كاتبها؟ منو؟ اكيد شاعر، يعني منو كاتبها؟ امسح قرعتي برصيد ابو ال 25 اكتب لك قصيدة من الفا وللصي. استاذ، انا اكو بنيه معجب بيها، فقلت اصارحها بوحده من القصائد مالتك. تدلل تدلل، انا ناس هواية صارحت بقصايدي. انا ليش قاعد على الشط؟ اكو زوج صبور، واحد اللي يتعرف على الثاني، جاي يكتب لهم قصيدة. يا انسانيتك الزفره. حبيبي، امسح قرعتي برصيد ابو ال 50 اكتب لك قصيدة ضمان 10 سنين. استاذ. قول. اريد القصيدة يعني تكون توجع. توجع؟ يعني شو اكتب لك؟ راشد الشلاخ؟ لا استاذ، مو هذا القصيد. ها. كون من تكتب القصيدة هيك من كل قلبك. ها، ان شاء الله راح اكتب لك، اطلع لك واحدة من البطين الايمن. انطيني صورتها حتى اتمعن بمعانيها واكتب. اعطيني صورتها. استاذ. عندك صورتها؟ ها، هاي صفحتها على الفيس بها الصورة مالتها. يمه يمه، انا قلت لك اعطيني اتمعن بمعانيها، مو اخترع من معانيها. هاي شنو؟ هاي صفحتها بالفيسبوك؟ اي استاذ، ليش؟ شنو شو اسمها هاي؟ شو اسمها بالفيس؟ تجرحني اجرحك؟ إيه. يا بنيه لو موس هاي. 4000 صديق، ولك هاي مصاحبه حله مال المدرسة، انت من ضمن 4000؟ استاذ، هي هاي المشكلة، كل ما ادز لها طلب صداقه تعطي رفض وما اعرف ليش. يعني انت مو من ذول 4000 وخابصني؟ لا. بس بابا، هاي ملامحها يعني ما ينكتب عنها قصيدة، هاي هي زوجة، هواي عليها، هي زوجة. استاذ، ما اسمح لك، انا هاي البنية بالذات إيه؟ قلبي هو اللي اختارها. ايش قد ناقص قلبك هذا اللي اختارها؟ انا هذا قلبك لو عندي ادبه بالشط راح هذا الكلب يسوي هيك. يلا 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 يلا، انا راح اكتب، اباوع على الصورة واكتب، الشي يطلع لا تعتب علي بعدين، زين؟ يطلع شعر حلو وشعر بنات ما له علاقة. استاذ، اهم شيء اكتب اكتب. إيه. احبك. اي. احبك حب لا يوصف. جميل. احبك كحب العنبر للفة. الله. أحبك كحب المعجون للمرقة. حلو. أحبك كحب ما يعرف يسوق للهورني. أحبك كحب الجاهل للممية. الله. ياخذك إن شاء الله. اشتقت إليك. إيه. اشتقت إليك كشوق الزاحف للبنية. اشتقت إليك كشوقي للرصيد في تليفونك. اشتقت إليك كشوقي للفلوس في جنطتك. اشتقت إليك كشوقي من نشوف غيرك وعد سكي. تبا لك. شنو تبا؟ تبا ومرق. تبا لك، اليوم عيد ميلادي، فأين هديتي؟ استاذ، القصيدة كلش حلوة، بس هاي هذا الكلام هسه اللي قريته بقلمك؟ لا لا، بصبع رجلي الكبير، ما أنا عندي صبع soft، طبعا بقلمي. استاذ، هي حلوة القصيدة. ايه. بس المشكلة هاي البنية خاف ما تعجبها القصيدة وما راح تصاحبني. يلا خوش، اذا ما عجبتها تعال اقرا لي، انا صاحبك. على العموم استاذ، انا اشكرك. حبيبي. وهسه شنو تأمرني؟ امسح قرعتي برصيد ابو ال 100 وبالعافيه عليك البوري 200%.